السلام عليكم المتابعين العزاز، مرحبا بكم معنا في هذا الفيديو. نوريكم شوية l'hacienda والتحت جهة السويقه في برج مولاي عمر. نتمنى تعطيونا ال partage و les likes. حفظكم الله، تقبل الله صيامكم. ال rond-point هذا اللي كاين، هادي الطريق ديال الانوار. انوار يا الانوار، نمشي على اليسار ديالي. الطريق كتدي السبيطار ديال الولادة بانيو. l'hacienda تيقولوا لهم. شنقول لكم الاخوان، كنوض بكري باش ما راكم عارفين ما تنبغيش نشد الناس بزاف. هاي القهوة ديال l'hacienda على اليمين. فيلا ديال l'hacienda. كاين هنايا المركز ديال التبليغ والدعوة او على اليمين. نعودوا على سيدي مسعود. سيدي مسعود اللي من المقبرة ديال سيدي مسعود. الله يرحم أموات المسلمين كاملين يا سيدي ربي. الله يرحم اجدادنا واجدادكم، والدينا ووالديكم وجميع المسلمين. نمشي على اليسار ديالي باش ندوز الحي الازدهار السويقه الجديده. ها هي السويقه على اليسار. تنظمات الحمد لله القضيه، داروهم هنا في هاد الجرده. كاينه انباء بان غادي يقادوا لهم الامور وغيتصاوب سوق نموذجي حسب ما سمعت. تبارك الله على رشيد، الله يعاون، الله يسترك، الله يعاون اخويا رشيد، اللهم يسر، الله يحفظك، الله يكبر بك اخويا رشيد. زيانت الحمد لله القضيه هنايا، الحمد لله لا زيانت القضيه، وكنتمناو ان شاء الله يتقاد الامور ويدير لهم شي سوق نموذجي هنايا. يدير لنا الزفت هنايا. ها هي كما كتشوفوها الخوص الطريق هنا. ال marché كله تيقطر اخويا. نعم اخويا رشيد، ال marché كله كيقطر هنايا، ال marché كله تيسيل كامل. شكون حتى لداخل في السقف كلشي كيقطر. سير دخل شوف، سير دخل. كلشي كيسيل قطره. لا اله الا الله، الله يفاجئها. نتمنى تكون شي حلول من السلطات ومن الجماعه المحليه. الله يفاجئها. الله يفاجئها اخويا رشيد، الله يعاونك اخويا رشيد، الله يسخر اخويا. عواشر مبروكه. كما قال الاخ رشيد، الطريق هنايا خاصها تصوب، الطريق هنايا راه مكرفصه. بارك الله السي محمد، الله يحفظك، الله يعاون اخويا رشيد. غتنديرو شي وقيت وندخلو لل marché ان شاء الله. ها هو ال marché اخويا، الله يحفظك. ال marché في الحقيقه واحد الحاله لا حول ولا قوه الا بالله. نزيدو مع الطريق. الحفاري بزاف. نتمنى من الجماعه المحليه تشوف من حال البرج مولاي عمر. شوف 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 الطريقه هادي راه خصها تصوب في الحقيقه. لا ولا ولا مصيبه هذه الحفارين. الدائرة الرابعة هي هنا على اليسار. هنا كانت السويقة، كانت عامرة الدنيا هنايا. شارع بن عاشور. ندوزو من هاد الطريق. هذا الجامع ديال السويقه تا هو راه تهمل. كنتمنى من الاوقاف ومن المحسنين يديروا واحد العناية لهذا المسجد هذا، مسجد السويقه تهمل بزاف الخوت. كنتمناو من وزارة الاوقاف ومن المحسنين يتدخلوا تكون واحد العناية. كاينه مشاكل بزاف برج مولاي عمر، خصها حنا بغينا هاد الحي ديالنا حي برج مولاي عمر يتنقى. البلاصة كاملة كانت فيها السويقه يعني. السلام عليكم خويا. مقهى الرشاد على اليسار، عفوا مقهى الرشاد على اليمين، وصيدلية الرشاد على اليسار. نختمو لكم هنايا. شارع المستشفى على اليسار، شارع العين على اليمين. كاينه الزاوية هنايا الترقويه، مقهى الوسام على اليسار. هو اللي كاين الاخوان. نتمنى يعجبكم هذا الفيديو، ما كنبغيش نطول بزاف باش الناس ما يجيهاش الملل وتفرج في الفيديو كامل ان شاء الله. اذا تهلاو ليا في راسكم ونتلاقاو ان شاء الله فرصة اخرى. السلام عليكم.